وصلوني هدول الاغراض من نارو. نارين بيوتي عامله كليبسات للشعر بموتوا، وانا جوي بصراحة بحب هدول القصص كتير. So رح اورجيكم عليهم. شوفوا شو cute، حتى اللونين مع بعض انه احمر و pink. Wow، استنوا رح نفتحهم. شوفوا قديش cute طلع، الله كتير cute. وهون عنا هي تبع التليفون، بتحطوها على التليفون وبتعلقوها. قديشها wow، قديشها cute. طلع الله شو حلوة، بس كتير حلوة. ليكو عن جد حلوة. واجتني كمان من عند نارو هي الشنطة، هي makeup bag. انا عندي عقد على فكرة من شناتي الميك اب، والله ما في ولا شنطة بتكون تمام للسفر، يعني قليل لتلاقوا انه الاغراض ما بيتكركبوا فيها، عرفتوا؟ Okay، بتجي هيك من برا اولا، وكثير حبيت انها هيك كيف ما بدكم تعملوها، حبيت. لما نفتحها بيكون هيك مثل الكيس كبير. اوه، حطوا كل الشغلات فيه، بعدين بتسكروا، تحطوا ال makeup، skin care، وبعدين فيكم تحطوا كمان اصلا هون قصص، وبعدين بتسكروها. وهي كتير هيك انه عملية، عرفتوا؟ مو انه بس موديل، لا عملية. حبيت، ياي شو حلوة، عن جد حلوة. لا رح اعتمدها للميك اب صراحة او لل skin care. شوفوا nice صراحة، love it. لا وحتى انه عملية، مو منظرة مو حلو، لا منظرة حلو وعملية بنفس الوقت، very nice. او إلها سحابين.